السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما يخصكم حتى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم فيديو اللي زوين ان شاء الله. كنوجد باش نسافر ان شاء الله، الا بقينا في الحياة غادي نصيب شوية غريبة وشوية الفقاس اكيد، ونتقدى هكا شوية العطريه. المهم نتقدي داكشي اللي خصني في الدار اللي بقاش عندي، بقيت هكا غير شوية الثومه، ما بقاش لي الثومه، كنت مشات لي في القديد. هنا شوية المساخن هادو يا لاله نديهم معايا، نبغيو نصايبو شوية الرفيسه، السكينجبير، الخرقوم، التحميره، الكمون، كلشي تقديتو. هنا هذا شوية السميده اللي بغينا نصايبو حريشه، نصايب باش نصايب فقاجه البيض، شوية اللوز للفقاس، الزنجلان، الخرقوم، عرق مطحون. انا كلشي كنطحنو على يدي البنات، الملحة، الزبدة، السكر، الزيت. هذا المهم باش نصايب ان شاء الله الفقاس. نتمنى نشاركو معكم. وجدت الطحين، جبت هذا الطحين صراحة زوين، كيجي في الفقاس، كيجي في الحلوة زوين. هنا البنات كنت بديت نصور، بديت ندير، بديت نصور معكم. كيف كتشوفوا هنا درت 4 البيضات، ودرت 2 كيسان ديال الزيت، و2 كيسان ديال السنيده، وشوية ديال اللوز قطعته انا البنات هنا قطعته. غادي نزيد الجنجلان، شوية الملحة، فانيا، صافي. غادي نجمع نخلط المكونات كلهم مزيان وندير الطحين، طحين حسب الخليط، يعني راكم نتوما عارفين تبارك الله. نتوما تشوفوا بعدا كيفاش كيدير، راه تقريبا كيلو ديال الطحين او كيلو واحد شوية او كيلو قلة على حساب الطحين كيفاش داير النوع ديال الطحين. المهم انا ما كنعبرش هنا الطحين، المهم راه عيني ميزاني، انا عارفه القياس ديالي عيني ميزاني. وكنت دايرة البنات واحد ربيع كاس ديال الماء، ضروري واحد ربيع كاس ديال الماء باش ما كيتفرقعش هكا الفقاس. صافي وكنجمعو مزيان، كنجمعو كيف كتشوفوا صراحة كيجي زوين. حقو النافع، نسيت النافع وحبه حلاوة كنديرهم حتى هما ضروري، النافع وحبه حلاوة، النافع حبه حلاوة، الزنجلان واللوز، هادو ضروريين. وديو واحد القياس اللي بغيتو. والسنيده والزيت، 2 كيسان زيت، 2 كيسان سنيده، و4 البيضات. انا كندير 4 البيضات وربع كاس ديال الماء. صافي هادو هما المكونات اللي كندير في الفقاس، صراحة كيجيني زوين. غادي نجمعو ان شاء الله يا ربي، نجمعو وندخلو الفران يطيب ان شاء الله. وهانتوما معانا يا البنات يا الحبابات ديالي. صافي البنات هنا كيف كتشوفوا انا راني قطعته هكا، جمعته قطعته. شوف القياس ديالو كيفاش كيجي، ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف. الا كان خفيف بزاف راه يسيح لكم، الا كان ثقيل راه يجي مدقص. ملي كتبداو تديروا فيها البنات تبقاو تديروا تخبطوا، تهزوا تخبطوا. انا هنا ما بانش في الكاميرا، مسرعاه بزاف، كنبقى ندير كيفاش كندور الفقاس. عاد ما كنديرش ديك المقطعة هي اللي فيه ديك الجهة اللي مقطعه كنقلبها، كتجي هي اللي مشات ال potager باش كيتلولب وكيجي زوين. صافي هنا عند نديرو في اللاطه وندهنو بالبيض ونسكافي او البيض والشوكولاط ضروري باش هكا ما كيبقاش، ما كيجيش مذاق الزفوريه فيه. كندهنوه مزيان صافي وكنشرطو، كندخلو الفران لأنها متوسطه، ما تكونش الفران مجهد العافية، يطيب بحال الكيكه باش كيجينا زوين وما كيطيب على خاطرو وما كيتفرقعش. صافي دابا غادي نشرطو هكا بالفرشيطه وندخلو الفران يطيب ان شاء الله، ونتلاقاو. ما تمشيو فين. لاول مرة كيدخل عندي القناة كنقول ليه مرحبا بكم والف مرحبا، مرحبا بكم في القناة ديالي عالم بشرى ام ندى. كنتكو هكا واحد العود، دوك العويدات اللي كنزوقوا بهم انا، ولا عود ديال السنان ولا اللي عندكم ولا برا ولا اللي كاين، كنتكوه ضروري وندخلو الفران يطيب. دابا دخلت الفران يطيب، عنده زوج الغريبة حتى هي دي غنطيبها في الزنقة. عندي انا شوية كثيرة درت 150 غرام في 150 غرام ديال الزبدة، ودرت سميتو زلاف، جوج زلاف ديال الزيت، جوج زلاف ديال السنيده، جوج كيسان ديال الزنجلان، جوج كيسان ديال اللوز مطحونين، لوز مطحون مسخن ومطحون، الزنجلان ما كنحمرهم والو صراحة. صافي وجوج فانيات وكنخدمهم مزيان، كنخدمو مزيان مزيان مزيان، كنخدمهم وكنحمر الطحين، كنحمر واحد زلافه ولا زلافه ونص ديال الطحين كنحمرهم، ضروري نحمرها هكا في المقيله بحال السلو. صافي باش كتجيني الغريبة بنينه صراحة، كتجي غريبة بنينه، كتجي وكتجي سميتو كتجي محمرة، كتعطيها اللون، كتعاونها حتى في اللون. صافي هادشي اللي كاين البنات. صافي غادي نحمر نجمع هاد الغريبة حتى هي ندلكها. وبالنسبة للخمات عندي 6 الخمات، حيت انا مضوبله العجينة، مضوبله العجين مضوبلاها، ضروري ديروا يعني شوية كثير خمارة بزيت. هانتوما ها الطحين ها هو عندي انا محمرة، واخا انا ما غربلتو ما حتى شي حاجة، بغيتو غربلوه ولكن انا غنخدمها هكا بيدي ما غربلتوش. صافي غادي ندخلهم الفران يطيبوا ان شاء الله، وهانتوما معانا. صافي البنات هنا الفقاس كيف كتشوفوا ها هو وجد. صافي وغريبة ديالتنا هانتوما تبارك الله كيفاش جات. انا جمعتهم هنا في هاد الكرطونه، شوفوا الفقاس تبارك الله كيفاش جا. زوين وجا لذيذ لذيذ لذيذ. شخلاتها بنتي وغريبة ديالتي حتى هي جات زوينة. انا جمعتهم عندي في الكرتونه، عنديهم معايا. هادشي اللي كاين يا الحبابات ديالي. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. داك الفقاس خليت، داك غريبة خليت داك شوية، خليته تمايا للدار. ايوا صافي، هادشي اللي كاين يا حبوباتي.